اي عائلة نلتقي بيها، زوج وزوجته، نقدم لهم هدايا. زوجتك موجودة؟ لا. ما موجودة؟ لا، ما موجودة، بس بنتي وياي. زوجتك بالبيت؟ بنتي مو وياي، موجودة بنتي وياي. زوجتك بالبيت؟ بالبيت. او اريدك تقول لي، تعبر عن حياتك الزوجية بكلمه واحدة، ايش تصفها انت؟ كلمة واحدة، السعادة. السعادة. سعيد بحياتك الزوجية؟ الحمد لله سعيد. شو تاخرت بالاجابة ليش؟ لا لا لا، سعيد. سعيد؟ سعيد الحمد لله. اذا نقول كلمة واحدة هي السعادة. السعادة. موجودة؟ ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي دوم. ان شاء الله. اكتب كلمة واحدة تعبر عن حياتك مع زوجتك. مع زوجتك؟ مع زوجتك. هاي صعبة. زين، قلت له اوصف لي حياتك مع زوجتك بكلمة واحدة. أنا دا أشوفها كلها أمي أمي أمي، الظاهر يعني ويا زوجتك اكو شوية بعض عدم التوافق. أي نعم، عدم التوافق. ليش؟ هو هذا اللي خلاها ما يجي هنا المول؟ اي. ليش؟ لأن مفصولة. مفصولين؟ نعم. زين، حياته مع زوجته مو سعيدين؟ حياتهم الزوجية؟ اي نعم، مو سعيدين. هو قال لي حياتي مع زوجتي اوصفها بالسعيده، وجوابك غلط. طلعتوا منفصلين. تعال يمنا يا ابو مريم، تعال يمنا، وين نزلني المخرج؟ احكي لي، اعترف لي. اي. اذا ما تريد تعترف مو مشكلة، اعبرها. تريد تعترف لا؟ لا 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 لا، ما تعترف؟ ارجع لمكانك، تعال مريم يمنا. ما يعترف مشاهدين.